السلام عليكم ورحمة الله. النهارده إن شاء الله هبدأ معاكم أول حلقات لو فرونسي بور توس، فرنساوي للجميع. هنتعلم فيها إن شاء الله من خلال هذه الحلقات هنعرف إيه هو النطق الفرنساوي، الألفابet الفرنسي، les lettres en français، comment prononcer le français، إزاي ننطق فرنساوي، وده إن شاء الله يستفيد بيها كل من بيحب اللغة الفرنسية، سواء كان بيدرس طالب أو لأي حد هاوي اللغة الفرنسية. إن شاء الله هناخد في كل مرة بعض الملحوظات الخاصة بالنطق وإزاي ننطق وبعض الكلمات كنوع من التدريب. ثم بعد ذلك إن شاء الله ناخد لي شيفر أو النومبر، الأرقام أو الأعداد بالفرنساوي، وهناخد كمان لي ساليتاسيون، كلمات التحية بالفرنساوي. يلا بينا نشوف. الألفابet الفرنسي يعني الحروف الأبجدية الفرنسية. الفرنساوي يا أولاد يا شباب في 26 حرف، يبقى عدد الحروف الفرنساوي زي الإنجليزي 26. أمال إيه الفرق يا مسيو بينهم؟ الفرق في النطق، وخاصة هيبقى نطق الحروف المتحركة. تمام، ال 26 قسمناهم إلى 20 حرف ساكن، يعني يجي كلمة ساكن بالفرنساوي كونسون، مش هتفرق معاك كتير. عندنا 20 حرف ساكن، يبقى باقي 6 متحرك. فيرد عليا احمد يقول لي مسيو مش هم خمسه يا احمد في الانجليزي اللي انت عارفهم الخمسه، لكن زياده عندنا في الانجليزي في الفرنسي الايجريك، يبقى الايجريك ده الحرف اللي احنا بنعتبره رقم كام؟ 6. يبقى الليتر فرنسي، الحروف الفرنسيه لليتر اون فرنسي، يبقى عندي 26 حرف، 20 منهم ساكن، 6 متحرك. يلا نشوف الحروف. اول حرف اسمه ايه؟ التعبان بيقول يبقى اول حرف الحرف الثاني ب، الثالث سي، الرابع دي، يبقى اللون تاني ب سي دي. هلاحظت ان الحروف ما قلتش بي، ما قلتش سي، ما قلتش دي. الحروف عندنا الساكن دايما في اخرها فتحه كده، يبقى ب سي دي. الحرف الاولاني في الحروف اسمه يا ولاد ايوه بالضم كده كمان مره يبقى نقول A B C D E. طب وده F G طب وده H d'accord H ça va. وده I اكسر نقول كمان مرة A B C D E F G H I. طب وده جي جميل. بعد كده كا ال ام ان او بي. الخمسه دول قريبين شويه من الانجليزي. نقولهم يلا A B C D E F G H I J K L M N O P. الحرف اللي بعد كده كيو R ça va R. عاوز تقول ار انت حر. ر كيو R. من يلا A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. محمود قول يا مسيو هي مش تي؟ لا احنا اتفقنا ان الحروف الساكنه هتبقى مفتوحه في اخرها، زي اسمها ب، وده سي، وده دي. طب ودي تي يو حرف ده وده يو. احمد قول يا مسيو هو ده ميزه؟ لا اسمع مني الاي كده بالانجليزي وميزه بالفرنساوي اي لاحظ الشفايف طب حرف اليو يعني الشفايف اعتقد اختلف شكلها مدوره داكور. يلا هنا A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U. جميل. في ايوه في صح في. طب ودي W X Y
اسمه ايه يا جماعه؟ إيجريك. كمان مره إيجريك. طب وده زد. زد. نقراهم مره واحده. A B C D E F G H I J K L M N O P Q Q R S T U V W X Y Z. جميل خالص. أنا عاوز آخد تطبيق على الحروف المتحركة. الحروف المتحركة. أول حرف فيها حرف الإيه؟ الآ. طب إيه رأيكم لو عملت كده؟ تبقى اسمها إيه؟ لا. طب وكده؟ ما. طب وكده؟ تا. تاني حرف حرف الأ. طب وكده؟ ل. طب وكده؟ م. طب وكده؟ ت. الحرف الثالث حرف الإي. اكسرها إي. طب ده اسمها لي. مي. تي. ممكن تجرب ده مع كل الحروف الساكنه عادي خالص تفضل شغال. الحرف الرابع الاو. او تبقى لو. مو. تو. ده كده. الحرف الخامس حرف الاي اللي هو اليو يعني اي اما ده اي. ده اي. طب كده لي. مي. تي. رقم 6 اللي هو حرف الايه؟ الاجراك. خلي بالك في اللي هقوله ده. حرف الاجراك ما بقولش اجراك الا وانا مستعجل، لكن هتنطق كانه زي حرف الاي، كانه ياء يعني. شوف كده. لي. ايوه صح. مي. تي. فاكر الكلمه دي؟ مين يقول لك ياسر ما قلتهاش اجراك. يبقى اذا اول حاجه بنقول النهارده ان حرف الاجراك اللي هو زياده في الفرنسيه كمتحرك بنقول إجراك لما أجي أستهج، لكن لو أنا هقرأ يقع عالي خالص، زي كلمة يمنى. ياسين. وهكذا. النهارده إن شاء الله هنتكلم على ملحوظات خاصة بنطق الحروف الفرنسية، وهنتكلم تحديدا عن 3 حاجات. هنتكلم عن حرف الاتش الإنجليزي أنطقه بالفرنساوي أش وملحوظات اللي خاصة بيه، وحرف الواي في الإنجليزي بنطقه بالفرنساوي إجراك والتعليق عليه. كمان لو ان كلمه كان في اخرها حرف ساكن. يلا شوف حرف الاش. هو لا ينطق في الفرنسيه، لا ينطق ابدا. يبقى حرف ده يا جماعه ماله؟ ما بيتنطقش بالفرنساوي خالص. ازاي يا مسيو علاء؟ اديك مثال. مين يقرا الكلمه دي؟ اوتيل. كان مش موجود. كمان كلمه ثانيه الكلمه دي اوبيتال. ماله؟ يبقى حرف الاش في الفرنساوي ما بيتنطقش خالص. اوكي؟ جميل. طب يا مسيو امال انت اقول اش زي ما حضرتك علمتنا. اش دي لما اجي اعمل تهجي يا ولاد، يعني لما اقول لك استهجه كلمه تقول لي اش او تي اي ال. استهجه دي اش او تي اي تي ا ال. يبقى انت تقول اش لما تيجي تستهجه. جميل. النقطه الثانيه حرف السي والاش او الاس والاش بيتنطقوا شيء. زي ايه يا مسيو؟ زي كلمه شريف بمنتهى البساطة. سواء زي كلمة شا. شا يعني كنت يا ولاد. جميل. يبقى ده. الملحوظة الثالثة أو الرابعة إن الأش ومعاه في تتنطق إيه؟ في. زي كلمة فوتو. وكمان كلمة فون. وكلمة تليفون وهكذا. إذا الأش 4 حاجات. 1 لا ينطق في الفرنساوي دايما سوا. 2 لو عاوز تستهجى تقول اش. 3 لو معاه سي و اس يبقى شين. 4 لو معاه بي يبقى في زي فوتو وفون. الملحوظه الثانيه هنا هو حرف الايجريك. وحرف الايجريك اسمه ايجريك امتى؟ لو انت بتعمل تهجي، لو بتستهجى كلمه. طب لو انطقه ياء. زي الكلمه دي زي ما قلنا من شويه ياسر ياء. استهجان إجريك A-S-S-E-R أقول عليها 2 S. أوكي؟ إذا حضرتك أنت تقول إجريك لو أنت بتستهجن. أي كلمة بعد كده تمر عليها. زي كلمة بلدنا مصر إيجيبت سافا إي دكا إيجيبت سافا. ده الملحوظة الثانية.
الملحوظة الثالثة بمنتهى البساطة ركز فيه. أي كلمة قلنا آخر حرف فيها لو كان ساكن غالبا لا ينطق. يبقى بتقول أي حرف ساكن في آخر كلمة غالبا لا ينطق. زي كلمة فرونسي، فرونسي. هو أنا بقول فرونسي ولا فرانسيس؟ فرونسي الاسم مش منطوق. كلمة شا، شا، شا ما بتتنطقش. إذا آخر حرف في الكلمة لو كان ساكن غالبا ساكن. ما عدا، اوعى تنسى حبيبي، ما عدا ايه؟ ما عدا 4 حروف، ايه هم؟ الاخ والال وايه كمان؟ والاف وايه كمان؟ والسي. اي كلمة اخر حرف فيها لو ساكن غالبا لا ينطق، ما عدا 4: الار والال والاف والسي. الال زي كلمة بونجور، بونجور، وايه كمان؟ بونسوار، بونسوار، جميل. وكلمة بور سافا، كلمة بروفيسور، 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 يبقى الآخر دايما بتتنطق في الآخر. طب إيه كمان يا مسيو؟ ال زي ما بقول بابا ماسك جورنال وبيتفرج على الأنيمال، أنيمال يعني أنيمال حيوان، كان قاعد في فيستيفال، فيستيفال، وجنب بيتنا كارنفال، كارنفال، أو اوتيل، اوتيل، او اوبيتال، اوبيتال، فاكرين؟ حرف ال بيتنطق. ايه كمان يا مسيو؟ الاف، الاف زي ايه والان؟ لما كنت بقول ولد اسمه شريف، سافا؟ شريف هو ولد سبورتيف، جميل، وعامل فيها اكتيف، اكتيف. مضايقكم المشبك؟ اشيل المشبك، حاضر، اكتب حروف مفرطة. شريف، d'accord, sportif, actif, رقم 9 كلمة 9. طب حرف السي يا مسيو، حرف السي بيتنطق كي، حرف السي بيتنطق ايه يا ولاد؟ كي، زي ما قلت كلمة سك، وكلمة باك، وكلمة افيك، في 3 حروف، 3 كلمات بتتنطق سي كي. إذا أخذنا 3 ملحوظات بسيط خالص، وهما إن حرف الأش يبقى أش لو بستهجن، لو بقرأ أي كلمة فرنساوي فأش مش بتنطق خالص، ولا هي ولا أش. طب لو مع سي اس شي زي ما قلنا شريف وشعر وشيان. طب لو مع بي تبقى في زي فوتو وفون وتليفون. تاني حرف الإجريك، حرف الإجريك ينطق إجريك لو أنت بتعمل إيبيل الكلمة تستهجنها يعني، أو غير كده يتنطق زي قلنا ياسر، ياسين، ياسمين، يمنى، ايجيبت، دكا. اما ثالث حاله وان اي كلمه تمر عليها ان شاء الله اخر حرف فيها لو كان ساكن مش بتنطق، ما عدا يا اولاد. طبعا مثال اللي مش بتنطق كتير من فرنسي، شا، دكا كتير، الا 4 غالبا بتنطقوا، غالبا بتنطقوا. هي حرف الاخ زي قلنا بونجور، بونسوار، أو كلمة بور، أو كلمة بروفيسور. طب ال بابا ماسك الجورنال، اتفرج على الأنيمال، فيستيفال، كارنفال، أوتيل، أوبيتال، داكور؟ مش مهم المعاني. الاف زي ولد اسمه شريف، ولد سبورتيف، وكأنه أكتيف، ولكن على لابس رقم 9. السي تتنطق كي في الآخر زي كلمة ساك، أو كلمة باك، أو كلمة افيك، داكور؟ بون شونس بور توس، حظ سعيد للجميع، إن شاء الله attendez-nous، انتظرونا إن شاء الله avec le futur.